هنشرح الفوتشاتس قبل الليزن ولا بعد الليزن؟ طيب ده سؤال مهم جدا. يبقى نوما اينز احنا بنسال نفسنا امتى قبل الليزن والهيوغن يبقى لازم اشرح هنا الفوتشاتس الاول. ليه؟ لانهم هم يقابلوا تكست فيه كلمات غريبه جدا اول مره يشوفوها، ولازم اتاكد ان الاوفجاب اللي موجود تحت يعني هيعتمد على الكلمات دي ولا لا. يعني مهم جدا ان انا اشوف الحاجه دي. طيب لو الكلمات هحتاجها في الاول عشان اعمل لها توضيح للاهم الكلمات اللي موجوده في التكست او حتى في الهيوغن، وبعدين اوكي يلا بينا ناخد التكست. طيب يبقى ده جزء مهم جدا. طيب لو انا اللانت سيل بتاعي اصلا فوت شاتس، فبدي لهم التكست الاول وبعدين بنهايلايت بقى او بنعمل ماركيرونج على الكلمات اللي احنا محتاجين نشرحها النهارده. يبقى لو اللانت سيل بتاعي ليزن او هيوغن هياخدوا الفوت شاتس الاول. طيب لو الحاجه الثانيه هي هنعمل عندنا اللانت سيل بتاعي فوت شاتس وهشرح فوكابل، يبقى خلاص يبقى انا هديها لهم بعد ما اشوف التكست ويعملوا ماركيرنج ويعملوا تخمين للمعنى بتاعه. لو انت عايز تبقى مدرس الماني جامد ممكن تواصل معايا، وازاي تكون تشرح كل الخطوات دي، ازاي تشرح جراماتيك، ازاي تشرح فوت شاتس، ازاي تشرح شرايبن، ازاي تشرح هيوغن. هيبقى عندنا الراوند الجديده ان شاء الله تبدا قريب، وهكتب لك رقم التواصل هنا تقدر تسال فيه عن كل التفاصيل. تشوز او Wiedersehen.